باميلا وأنا رح نسأل بعض أسئلة probably ما بنعرف أجوبتهم، بس بدنا نشوف إذا أنت رح نجرب. مين كان يعرفوا يجاوبوا؟ يلا قولي لي، شو أكثر أكلة أنا ما بحبها؟ نقنق. هلا باميلا بتاكل كثير قليل، ولا مرة بشوفك عم تاكلي. okay هاي ما بفتكر. ايه بقول انا قبل بامية ورز. انا اسمي بامية اصلا. احب البامية خالص. لا غمة وكراعين. غمة وكراعين. no way no way اني اكلها. انا قلت ما بحب البامية ورز، يمكن عنا هذا الشيء common، ما طلع مزبوط. بتحبيها؟ لو كنت Disney princess اياها بنقي كون؟ اياها بيلبق لك تكوني ولا اياها بتنقي؟ شو بدك انت؟ يا princess. يلا okay، اللي بحب كونها. بتحبي تكونيها. ايه okay. مزبوط. عن جد؟ لا La Belle au bois dormant. بنبلش نفس الشيء. Belle، يعني في Belle، في Belle، في شيء بالنص. لوني المفضل هو شيء من اللي اصلا نحن اثنيناتنا لابسينه، هول الواني، بس شو لوني المفضل؟ okay، يعني يا موتارد يا اصفر يا ازرق. لا انا كنت رح اقول اخضر اللي هو المزيج بين الازرق والاصفر. لبكت نفسي. اصفر. هلا انا بقول عن حالي طفلة الشمس، واصفر رح يكون لوني بالحياة، بس I'm an indigo adult، واللي لبستيه indigo، so indigo. ما حزرت. إذا بدنا نجمع اسمي واسمك مع بعض شو بيطلعوا؟ رح فاجئك. ما عم يطلعوا الجمعات. لقيتها. أكيد هيدا هو المضبوط، الجواب الصح. حلوة حلوة تبعك كمان. باميني باميني. استعملها لأتاكيك. سؤالي إلك بام بيقول شو عندي عادة سيئة؟ هلا عندي عدة عادات، بس إنه نقي وحدة. شيء هيك يعني يا ريت ما عندي إياه بشخصيتي. أوف عن جد بعد ما شفت منك السيء، هو يمكن موجود بس أنا بعد ما شفته. مخبيته صح. عملت dissertation. يي حلو. okay قولي لي انت قبل. انه ممكن حدا شوي ياثر على ton énergie. كثير مزبوط. صح؟ صبتها. كثير مزبوط، ونحن ما بنحكي فيها بس بتحسيها. انا قلت كمان overthinking، كثير بفكر لدرجة انه خلص وقفه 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 وما بوقف. وقفه. ما هيك؟ نقي لي شي ممثل عالمي انا كثير بحبه. هن كتار. زبطي حدا منهم. اف يمكن سيبه لانه حكينا عنه. بعتقد I know شو رح تكتبي لانه حكيين فيها. ايه. جاوب اللي رح تقوليه. بنديكت كامبرباتش. لا ده انا بعرفك كثير ستيف. وانا منقيه كون Disney princess وحده منهم، اياها بختار؟ انتبهي سؤال كثير مهم وهيك يعني بهمني جوابي يكون صح. okay مدروس. تفضل. Snow White. مهضومة كثير. إيه. بس أنا بفضل كون أريال. ايه انه بحر وسمك وطبولة وهيك، مش هيك قصدي. okay. انه بتغني وبتسبح ومهضومة وشعرها احمر. على شكلي الخارجي. yes. ايه كثير كبار وكثير حلوين، بيقولوا لك شو بدي يعني حلوين من الاخر ما في كذب. ايه ما شاء الله عيونك الحلوين. thank you.